جبت لكم واحد ال dessert خفيف ظريف بزاف بنين، غير ديروا له حفظ وبعثوه لحباباتكم بمكونات اقتصاديه. Les ingrédients تصيبهم في la description تحت. في كسرونه نجيبو نحطو حليب، كاكاو، flan noir à chocolat، فرينه وقرصه ملح. فوق النار على نار هادية نخلطوه حتى يتقال لنا ال mélange. نفرغوه في récipient ونغطوه papier film contact، خلوه يبرد مليح. كي يبرد نضربوه بال batteur ونزيدو له شونتيي حتى يدوبلا volume. Dans un moule Pyrex ولا moule à mannequin نفرغو. انا درت الكاطو هدايا تاع كيك تاع Mon Goûter، ولا ديرو كيما تحبوا، تشمخوه بالحليب. نزيدو نديرو la crème ديالنا، نديرو la couche تاع le cake هذاك، و la dernière couche راح نوجدو une ganache chocolat crème liquide، نميكسيوها bien باش تجينا lisse، ونفرغوها فوق le dessert ديالنا. نخليوها تبرد مليح وتزينوها كما تحبوا، des fraises ولا des chocolat chips هكذا. تقدموها بالصحة والراحه، غير تجربوها ما راحش تندموا parce que بزاف بنينه. تلاقاو في la prochaine vidéo، سلام.